هاي متابعة معايا كده ولا ايه؟ هو انا مش فاهمة انتي بتقولي ايه، بس انت شكلك حلو انتي بتقوليه. بما انكم وصلتوا للفيديو ده فده معناه حاجه من اتنين. الحاجه الاولانيه انكم حفظتوا الحروف المتحركه وكمان حفظتوا الحروف الساكنه، وده معناه انه شاباش بجد، برافو يعني. لكن الاحتمال التاني هو انكم تكونوا ما حفظتوش الحروف اللي فاتت، وده معناه انكم توقفوا الفيديو دلوقتي وتفضلوا ارجعوا احفظوا الحروف اللي فاتت. يلا على اوضتكم. اوبس، وسعت مني صح؟ اتفقنا قبل كده ان الحروف المتحركه ليها شكلين. الشكل الاول اللي هو شكلها المستقل اللي شرحناه قبل كده واللي هو ده، والمفروض انكم حفظتوه. اما دلوقتي ان الاوان ان احنا نتكلم عن شكلها التاني اللي هو المطرة، ونعرف ازاي شكلها لما بتكون متصلة بالحروف الساكنة اللي برضو المفروض تكونوا حفظتوها. زيادة تأكيد بقى، يعني ايه مطرة؟ مطرة هي شكل الحرف المتحرك لما بيكون متصل بحرف ساكن او لما بيجي بعد حرف ساكن. ولازم ناخد بالنا من حاجة، المطرة ما بتجيش غير بعد حرف ساكن مهما كانت الظروف في جميع الاحوال. وده معناه ان في 3 حاجات مستحيل ان هم يحصلوا. اول حاجه، المطره مستحيل تيجي في اول الكلمه، يعني لو جه حرف متحرك في اول الكلمه هنكتبه بالشكل المستقل اللي خدناه في الاول اللي هو ده. تاني حاجه، ودي برضو حاجه مهمه جدا، هي ان المطره مستحيل تيجي بعد حرف متحرك. لو جه حرف متحرك وعايزين نكتب بعده حرف متحرك تاني، مش هنكتب مطرة، هنكتب الحروف المتحركة في شكلها المستقل عادي جدا. تالت حاجة، ان المطرة مستحيل تيجي بعد مطرة تانية. لو المفروض تيجي بعدها حرف متحرك هنكتبه بشكله المستقل اللي هو مش هحطه هنا خلاص بقى علشان انتوا اكيد عارفينه دلوقتي. دي بقى كانت قاعدة عامة، حطوها حلقة في ودانكوا او اكتبوها في كشكولكوا زي ما تحبوا، المهم ما تنسوهاش. ولما اجي اسالكوا ايه هم المستحيلات ال3 ما تقولوليش العنقاء ومش عارف ايه، هم المستحيلات ال3 اللي لسه قايلينهم من شويه دول. طيب هو كده ما بقاش فاضل غير اننا نشوف ايه هي المطرة على الطبيعة. يلا بينا. زي ما انتوا عارفين دي الحروف المتحركة بشكلها المستقل، كل حرف منهم ليه مطرة خاصة بيه، الا الحرف الاولاني ده بس هو اللي ملوش مطرة. شفتوا بسهل عليكم ازاي؟ عداني العيب اهو. لا كتر خيرك والله. انا عايزه اعرف بقى ليه ملوش مطرة؟ ليه ملوش مطرة؟ سؤال جميل. هقولك ليه ملوش مطرة. لان الحروف الساكنة كل حرف منها بيبقى عبارة عن جزئين. يعني مثلا الحرف ده ك، ده بيساوي صوت الكاف نفسه اللي هو الكه ده. طبعا دي العلامة دي زي السكون بس هنتكلم عنها بعدين مش وقتها دلوقتي. الحرف ده بيساوي صوت الك زائد الفتحة اللي هي بقى ك بصوت الكاف زائد الفتحة دي على بعضه بيبقى ك. فالفتحة دي او الحرف بيبقى مدمج اصلا مع الحرف الساكن، فمش محتاج يكون ليه مطرة، وبالتالي اول حرف كده خلاص ملوش مطرة. فاحنا عرفنا ان ده ملوش مطرة. اما باقي الحروف بيكون ليها مطرة. يعني مثلا الحرف ده المطرة بتاعته كده ومكانها بيبقى بعد الحرف الساكن. يعني لما الحرف الساكن اهو ادي ك، المطرة بتاعت بتبقى تيجي بعده بالشكل ده، يبقى ده ك وده ك. تمام. الحرف اي المطرة بتاعته هي غريبة سنة، دي بيبقى الحرف الساكن موجود وهي بتبقى قبل الحرف الساكن كده. الحرف الساكن بيبقى في المنطقة دي. يعني ادي ده ك وادي دي اهي كي. يعني هي بتبقى قبل الحرف الساكن لكن بتتنطق بعده. على عكس مثلا المطرة التانية، مطرة اي، حرف اي المطرة بتاعته نفس الشكل بس الناحية التانية بتتنطق بعد الحرف الساكن، بتبقى كده اهي كده. نلاحظ ان الجزء ده من المطرة او الجزء ده من المطرة بيبقى ليه علاقة او بيتحط مع العصاية بتاعت الحرف الساكن دي. اوكي، مشيها عصاية بس هي شرطة يعني او غيره. ماشي. طيب كي بقى بتبقى ازاي؟ ادي الك عادي ك، المطرة الاي بنحطها كده بعد الحرف الساكن. او ليه مطرة شكلها كده، مكانها تحت الحرف الساكن. خلي بالك احنا يهمنا نعرف عن المطرة حاجتين، اول حاجة شكلها ايه، تاني حاجة مكانها فين من الحرف الساكن. دايما يعني المطرات دي كلها لازم تبقى واخد بالك مكانها فين من الحرف الساكن وطبعا شكلها ايه. فالمطرة او تحت الحرف الساكن ده شكلها، والحرف الساكن بيبقى اهو
وهي كده تحته. الاول كانت ك، بعد كده بقت كو. او المطرة بتاعتها عكس دي شوية، بس كده تحسها مضمومة شوية. اوكي طيب او برضو مكانها فين؟ تحت الحرف الساكن. برافو. ادي كده بقت كو. الاول كانت ك، بعد كده كو. طيب هنا ري. ري المطرة بتاعتها عاملة شوية زي صح، بس خلي بالك بدورية، يعني ما بنعملش كده، بتبقى كده. اوكي طيب ري المطرة بتاعتها برضو بتتحط تحت الحرف الساكن. هنعمل كده، ادي الحرف الساكن، ادي الحرف الساكن. الاول كان ك، بعد كده بقى كري. اوكي اما او المطرة بتاعتها هتبقى شكلها كده اهو. ده هكتبها تاني هنا بشكل عشان تبقى اوضح اهي. او ده في الاول كان ك، لو حطينا له المطرة دي بقى كو. نفس الكلام. او يا اما زي ما قلت لكم قبل كده نطقوا او المطرة بتاعته كده. نلاحظ ان دي واحدة ودي اتنين. ادي ك وعملناه كده بقت ايه؟ كو. انا همسح الهيصة دي واجيلكوا تاني. اما عن حرف ايه المطرة بتاعته بتبقى فوق الحرف وشكلها بيكون كده، زي ما اتفقنا ان دي بتبقى مع الشرطة بتاعت الحرف الساكن. يعني مثلا ادي اهو، ادي الكا المفروض كده بقت كي. الاول كانت كا، بعد كده كي. هنا ناخد بالنا من حاجة مهمة، هي ان الفرق بين دي وبين دي، يعني هنا دي كي وهنا كو. انا في الاول كنت بتلخبط بينهم، يعني انهي فيهم كي وانهي فيهم كو. كي فوق الحرف، فوق شرطة الحرف، ملهاش شرطة مستقلة بيها. اما كو هي جنب الحرف، ناخد بالنا. بعد كده اي. اي المطرة بتاعتها بالشكل ده. برضو ناخد بالنا من حاجة، فرق بين اي واو. يعني الاي اهي المطرة بتاعتها اهي كده كاي، وكده كو. ماشي. دي فوق الحرف، دي جنب الحرف، علشان برضو كنت بتلخبط بينهم في الاول. المطرة بتاعت ان دي هتبقى النقطة، المطرة بتاعتها نقطة فوق الحرف. يعني ادي الكا اهو المطرة بتاعته نقطة فوق الحرف بقى كن. طيب الأ المطرة بتاعته هتبقى ايه؟ ايوه برافو، نقطتين جنب الحرف. الاول كان ك بقى ك، يبقى نقطتين جنب الحرف. بس كده كده المطرات خلصت. في اي استفسار؟ سامعاك اللي بتقول الحروف كلها شبه بعض وهتلخبط. ادخل اجيب لك لستة الحروف العربي من جوه، الب والت والس، ولا الجيم والح والخ، ولا غيرهم، ولا التشكيل اللي فوق الحرف وتحت الحرف. ما الحل من بعضه، انت بس اللي مش متعود. لما تحفظهم هتحس بسهولتهم جدا، ومع ذلك حل مشكلتك عندي. فاكرين الرسمة دي؟ اهي الرسمة دي برضو من خلالها كمان نقدر نحفظ المطرات. يعني مثلا الحرف الاول ده احنا اتفقنا انه ملوش مطرة، فكل ما نشوفه في حتة هنحذفه. يعني شفناه هنا هنحذفه من هنا، نحذفه كده، ففضل ايه؟ فضل الحتة دي. حرف هيبقى المطرة بتاعته دي، نشوفه هنا كمان نحذفه من هنا، ففضل دي. او هتبقى المطرة بتاعتها دي، هنحطها جنب الحرف، هنحذفه من هنا، يبقى المطرة بتاعت او هتبقى ايه؟ هتبقى دي. خلاص برضو هنحطها جنب الحرف. لما نحذف نفس الحرف ده من هنا هيفضل النقطة دي، هيبقى الحرف الساكن اهو، والنقطة هنحطها فوق الحرف. نفس الكلام هنا، هنحذف ده
يبقى احنا فاضل لنا دول بس هنحطهم جنب الحرف. يبقى احنا حفظنا كل دول اهم، لمجرد ان احنا نشيل ده من شكل الحروف التانية. دول بقى يعني مختلفين شوية عن فوق، بس برضو نقدر نعلم المطارات بتاعتهم. يعني مثلا اهو او جاي الحرف بتاعه اخره كده، فالمطرة بتاعته هتبقى كده. اما ده فالحرف بتاعه جاي كده اهو، فالمطرة بتاعته هتبقى كده اهو بكل سهولة. على فكرة بقى اللي عمل الحروف الهندي ده فنان، كل حرف جواه المطرة بتاعته. والله مش عارفة ايه الابداع ده بصراحة. نيجي بقى للحرفين التانيين اللي هو اي واي. هما دول محتاجين تركيز شوية، دول تقريبا اكتر حرفين المطرات بتاعتهم محتاجة تركيز. الحرف ده هتبقى المطرة بتاعته قبل الحرف الساكن، يعني الحرف الساكن لو هنا مثلا هتبقى دي المطرة بتاعته. خلاص اوكي، بتبقى قبل الحرف الساكن. ده بيبقى العكس، بيبقى بعد الحرف الساكن. بيبقى كده الحرف الساكن بيكون في المنطقة دي. بس ممكن برضو نعلمهم، يعني مثلا دي العلامة بتاعتها هي جاية كده، فده يدينا إيحاء يعني ان هي ايه جاية في الاتجاه ده، فبالتالي المطرة هي اللي هتبقى بعد. كمان دول لو حفظنا المطرة بتاعت ده هتسهل علينا حفظ اللي بعدها. المطرة بتاعت ده بتبقى فوق الحرف الساكن بيبقى هنا، فلنفرض ك اهو الحرف الساكن بيبقى هنا، دي بتبقى فوق. خلاص احنا عارفين اللي هو المطرة بتاعته اهي، تمام. دي بتبقى فوق زي ما قلت لكم. طيب خلاص حفظناها. الحرف ده عبارة عن ايه؟ عن المطرة ايه، قصدي عن الحرف ايه، والعلامة دي يبقى المطرة بتاعت ايه كانت كده. خلاص العلامة دي كمان تتحط بقى في 2 بقى، يعني ايه هي علامة واحدة واي علامتين، والاتنين مكانهم بيبقى فوق الحرف. ري برضو سهل جدا. احنا ممكن في الاول كنا متلخبطين بينه وبين او، لا ري اهو المطرة بتاعته شبه اخر الحرف اصلا، كده كده سهلة لانها زي علامة صح. يعني هي متابعة معايا كده ولا ايه؟ هو انا مش فاهمة انت بتقولي ايه، بس انت شكلك حلو انت بتقوليه. اظن كده بقى ملكوش حاجة. دي طريقة سهلة جدا لحفظ المطرات، بس ما نعتمدش عليها طول الوقت. دي طريقة تساعدنا بس في الاول علشان نقدر نحفظهم بسرعة ونقدر نميزهم بسرعة. دلوقتي بقى ممكن ناخد مثال على حرف تاني مع المطرات. فلنفرض حرف ب مثلا، لكن انتوا وقفوا الفيديو وحاولوا مع نفسكم، وبعد كده ارجعوا شغلوه تاني وشوفوا الحل بتاعي. يلا بينا نبدأ. ادي مثلا ب اهو، مع اول حرف ما بيبقاش ليه مطرات خلاص. بعد كده لما نحط له مطرة يبقى با، لما نحط له مطرة اي بقى بي اهو بي. بعد كده بي بو بو بري، وده بو بو. ادي ب باي ب باي. بعد كده بن ب. كده احنا خلصنا الحروف الهندية خالص، ولازم نحتفل. انتوا كمان لازم تحتفلوا بنفس الطريقة لما تخلصوا حفظ الحروف. بس كده. आज के लिए इतना काफी है। आप सीखते रहिए, हंसते रहिए, फिर मिलेंगे. اولا انكم يا اما حفظتوا شاباش بالهندي، عظيم، برافو، ممتاز، تحفة، اللي هو شاباش. ايه ده، خدتها من اول مرة. هقولها تاني عشان انا مش مصدقة نفسي. لا بتتكتب فوق الحرف المتحرك. ما الخطأ الذي وقع فيه المعلم سهوا؟ المفروض يبقى ساكن، صح؟ صح. دلوقتي بقى ممكن ناخد مثال على حرف تاني مع المطرات. فلنفرض مثلا دلوقتي بقى ممكن ناخد، والله العظيم زهقت.
هو انا محسوبة في المطر دي تشكيل صح؟ برافو عليكي. لا كتر خيرك والله. عادي. هو انا مش فاهمه انت بتقولي ايه، بس شكلك حلو انت بتقولي. مش كل شويه بقى. عيلة بتلعب. هو انا مش فاكره انت بتقولي ايه، بس ما انا مش فاكره فعلا. انت عجبتك اللعبه؟ لا كده انا بطربها سهلة. انت اعمليها جامد شويه. اوكي انا خايفة تترزع تكسر حاجة. اهم حاجه ما تجيش في وشي، مش مهم اي حاجه تانية. اوه ماي جاش. كده احنا خلصنا الحروف الهنديه، سواء المتحركه ولا الساكنه ولا المطرات خالص، ولازم نحتفل. استني بتعمل ازاي؟ مش راضي يتعمل والله العظيم، مش راضي يتعمل. ولازم نحتفل. ما طلعش ما طلعش حاجه، ما طلعش حاجه. ايا كان انا عامله حسابي وجايبه واحده تانية. مين بقى هينضف كل ده؟ ده البيضه فيها كتير قوي. بصي. استني، حلوه الحركه دي. انا عايزة محباتي.